كل مساء تجلس سهى قرب نافذتها، تزرع في صمت زهرة وتنتظر أن تنفتح في روحها. تحدث النجوم همسا وتكتب للمطر رسائل لا يقرأها أحد. تعرف أن الآخرين طيبون، لكنهم لا يعرفون كيف يلمسون قلبا هشا دون أن يوقظوا جراحه القديمة. وفي عزلتها وجدت ما عجزت الجموع عن منحها لها سلاما يشبهها.